عندي في الحائط ده كذا مشكلة، تعال نحلهم مع بعض. ارتفاع علبة الكهرباء زي ما حضراتكم شايفين، عندي كسرة جاتلي في اللوح والعميل بينقل اللوح اتكسر منه، وهنا بديل الخشب جاي الحرف بتاعه جاي أبيض مش بني. زي ما حضراتكم شايفين راكب 10/10، ولا في مكان علبة الكهرباء مضايقة حاجة، ولا الكسر موجود في اللوح، وبديل الخشب كأنه بني كله مفيش أي حروف فيه. تعالى نشوف هنركب ازاي الحاجات دي وهنعالج ازاي القصة دي. لو انت فني مبتدئ الفيديو ده هيفيدك جدا، لو انت عميل هتاخد فكرة بكل التفاصيل، والفيديو ان شاء الله هيكون مفيد بالنسبة لك. متنساش لو استفدت تعمل لايك. اول حاجة بنبدأ نقطع بصفيحة المنشار الزيادة في علبة الكهرباء لحد ما نشيل كل البلاستيك الزيادة، لان يعني دي يعني في التركيب جت مرتفعة شوية، وطبعا بتاع المحارة اشتغل عليها على وضعها كده. فاحنا هنعالج القصة دي، اللي احنا هنبدأ نساوي الجزء ده كله بالحائط زي ما حضراتكم شايفين كده. بصفيحة المنشار بشيل البلاستيك الزيادة، وبعد كده بالشاكوش ببدأ أساوي الحائط بالطريقة اللي حضرتك شايفها. مهم جدا اللي ما يبقاش فيه أي زيادات مرتفعة، عشان بديل الرخام ما يتأثرش ويبقى فيه أجزاء مرتفعة. بعد كده بجيب اللوح، طبعا الكسر واضح جدا مش هينفع يركب ويبقى في الجزء ده. فاحنا عندنا كان بديل الخشب يعني كويس اللي كان زيادة شوية، فاحنا هنبدأ كده كده كنا هنشيل أجزاء من بديل الخشب يمين وشمال. فاحنا نستغل النقطة دي بقى، اللي احنا هنقطع من اللوح. يعني مثلا اللوح عندنا 1.22 متر عرض، فاحنا ممكن نخليه مثلا 1.17 متر، وناخد 5 سنتي أقل، وبنبدأ ناخد المقاس ده على الحائط زي ما حضراتكم شايفين، علشان لما نيجي نركب في قلب الخطين والموضوع يبقى محكوم بالنسبة لنا. ببدأ اخد المقاسات، مقاس طولي، وباخد يمين وشمال، مش باخد مقاس واحد علشان لو الجبس فيه عوجة. ببدأ اخد المقاس على بديل الرخام، واثبت اي خشبة او مسطرة معايا، وببدأ بالقطر زي ما حضراتكم شايفين بمشي على الخط. طبعا يفضل يكون سلاح القطر جديد عشان يقطع معاك بسهولة وما يتعبكش في الموضوع ده. وبعد كده بتعدي سلاح القطر في قلب القطعة اللي انت عملتها، بحيث لما انت تحط اي حاجة مرتفعة تحت اللوح وتضغط عليه بيفصل بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. ببدأ أراجع، أنا من طبيعتي بقطع 3 مللي أو 2 مللي زيادة أو أكتر كمان، وأبدأ أظبط براحتي عشان لو الجبس فيه عوجة أو الوزرة أقدر يبقى فيه عندي مساحة اللي أنا أقدر أظبطها. ببدأ أبص كده أشوف الزيادات قد إيه، وأبدأ أعالج الموضوع ده بالصاروخ. بمشي الصاروخ على الارتفاعات، يعني لو حضراتكم شايفين كده الخط الأسود باين، وانا بقطع مش بشيله، بخليه بعد المقاسات بتاعتي، بحيث اللي يبقى عندي كام ملي اقدر اعالج فيهم بالصاروخ، ولو الوزر معوجة اقدر اظبطها. هبدأ اخد بقى الجزء المكسور زي ما حضرتك شايف كده، ببدأ لحد الكسر. يعني مثلا لو هنا مديني 5 سنتي، فببدأ او 6 سنتي، ببدأ أعلمهم بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده عشان أعالج الجزء ده. بعد كده بعدي بالقطر بنفس الطريقة اللي حضراتكم شفتوها، اللي أنا بعدي بالقطر. ببدأ أفصل بديل الرخام اللي أنا مش محتاجه زي ما حضراتكم شايفين كده. مهم جدا قطعة الخشب أو المسطرة اللي انت حاططها تكون مثبتها كويس. ببدأ أحط زاوية تحت اللوح واضغط، او اي حاجة مرتفعة ببدأ اضغط افصل الجزء اللي انا عديت عليه بالقطر زي ما حضراتكم شايفين كده. بجيب الصاروخ وبنعم، طبعا عشان دي طولي ايدي مش هتقطعها مسطرة زي قطعة الشركة او قطعة اللوح لما بيجي، فببدأ انعم شوية عشان اعوض اللي هو يبقى مظبوط، ما يبقاش مشرشر شوية او في اي حاجة. الصاروخ بينعم الكلام ده كله. بحط لزق على علبة الكهرباء وبحط سيليكون، وببدأ أطبع
علشان اخد مقاس علبة الكهرباء، بدل ما اخد مقاسات يمين وشمال واقعد ساعة اخد علبة الكهرباء والمقاسات وممكن ما تجيش مظبوطة. فانا بطبعها وبقطع اقل شوية زي ما حضراتكم شايفين كده، يعني يعتبر بقطع نص العلام. طب انا ليه بعمل كده؟ عشان لما اركب اقطع براحتي بعد كده بالصاروخ، وابدأ افتح على مكان المسمار اللي على الحائط مباشر واقطعها مظبوطة. باجي احط سيليكون عظم، طبعا لو في اي ترابة بتشيلها بتكنسها، لو انت لاحظت اي ترابة ما تسيبهاش. بوزع السيليكون عظم، اللوح بياخد 2 سيليكون عظم تركي. وبعد كده بمشي على الحروف. مهم جدا اللي انت تمشي على الحروف بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها دي اهم نقطة ممكن تعملها، اللي انت على الحروف تزود بحيث لما اللوح يركب يبقى متثبت في كل الاتجاهات. وطبعا بتوزع في الظهر. اللوح بياخد 2 سيليكون عظم وتوزعهم على ظهر اللوح، بيركب بيبقى 10/10، مفيش اي مشكلة بالنسبة له. ببدأ اثبت اللوح بتاعي واضغط عليه بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. بعد كده بجيب شرايح ستيل 5 سنتي زي ما حضراتكم شايفين، وببدأ اديها سيليكون عظم تركي في الظهر بشكل زجزاج بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. ببدأ اثبت. طبعا الشريحة الستيل اللي موجودة في السوق الطبيعي 2 متر 44 سنتي، وعندنا الجناب طبعا بتعدي المقاس ده. فانت بتجيب 3 شرايح وبتبدأ تثبت وتعمل وصلات. والوصلة بقى مهم جدا اللي انت تعملها من القطعة اللي جاية، يعني ما بتجيش تقطع وتروح موصل بالقطعة اللي انت قاطعها. ببدأ اخد المقاس وبعد كده بعلم، بحط سهم في المكان الوصلة، يعني مكان السهم ده دي الوصلة اللي انا هعملها زي ما حضراتكم هتشوفوا كده، علشان اضمن المقابل يكون في اتجاه السهم اللي هي قطعة اللي جاية بيها من بلدها او قطعة الشركة، عشان المقابل يقابل مقابل مظبوط ويبقى اللحام مش باين. احسن ما اقطع بايدي كده واوصل، بيبقى بردك مكان المقص فيه شرشرة بسيطة او عوجة بسيطة، فدي في اللحام مش هيبقى احسن حاجة. ببدأ على الطبيعة بقى اوسع علبة الكهرباء واظبطها زي ما حضراتكم شايفين، وانا بشوف اللي دي افضل حل علشان ما اقطعش العلبة كبيرة واجي اركب الاقي معوجة شوية او فيها حاجة ممكن تظهر. انا بقطع اقل وببدأ اظبط زي ما حضراتكم شايفين على علبة الكهرباء بالظبط. بعد كده بجيب مقاس بديل الخشب وببدأ اعلم المقاس المطلوب، وببدأ بالصاروخ اقطع زي ما حضرتك شايف كده وبنعم. طبعا عندي شريحتين، بجيب بقى اي فاضلة وابدأ اجرب اشوف محتاج اشيل قد ايه من الشريحة التانية زي ما حضراتكم شايفين. طبعا الفضلة اللي انا عملتها ادتني المقاس ده اللي انا بشيل نص مربع. طبعا بتبقى رخمة جدا اللي بتيجي الزبطة في قلب المربع ده، فانت بتعملها بقطر او بالصاروخ مش هتفرق، المهم اللي انت تقطعها بطريقة مظبوطة. ببدأ اعدي الصاروخ بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده، وبعد كده ببدأ افصل. طبعا مهم جدا اللي انت تقطع مظبوط علشان اي قطعة بتبقى ناقصة او كده بتبقى ظاهرة، فانت بتخلي بالك وبتطول بالك. ادي الحاجة وقتها هتطلع معاك مظبوطة ان شاء الله. ببدأ اجيب السيليكون عظم التركي وبوزع فوق الارتفاعات اللي في ظهر بديل الخشب، بحط على اي حاجة مرتفعة لان الارتفاعات دي هي اللي هتقابل الحائط. ببدأ ازود زي ما حضراتكم شايفين كده. الشريحة الخشب بتاخد نص سيليكون عظم، نص أنبوبة سيليكون عظم. ببدأ أثبت الشريحتين بعد ما خدت مقاسهم مظبوط عشان يظهر لي الستيل بردك. فأنا باخد مقاس بعد الستيل على طول وببدأ أثبت الشريحتين بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. طبعا لو حد عايز يعرف أي أسعار حطلي في كومنت، أنا مش عايز أقول أسعار لأن الأسعار بتبقى متغيرة، فانت حط لي في كومنت لو عايز تعرف اي سعر وانا هسألك في السوق ماشي بكام وهرد عليك على طول. زي ما حضراتكم شايفين كده شكل الحائط.
تعالى بقى نعالج موضوع البني ده. فاحنا طبعا الحرف ده بيبقى شكله مش لطيف يعني، فانا بحط لزق زي ما حضرتك شايف كده لحد اول الجزء المكشوف دوت اللي هو مش متغطي بني، واظبط لون نفس اللون. طبعا بتبقى لون لاكيه او الوان رسم عشان يمسك كويس، ما يبقاش يعني، ما يفضلش اللي يكون دهانات بلاستيك، يبقى لاكيهات او الوان رسم. ببدأ اظبط درجة اللون وادهن الحرف البني اللي معانا بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. طبعا الحاجات دي ممكن تقابل اي حد بيركب او اي حد فني مبتدئ، فانا بحاول اي حاجة انا بعرفها احاول اوضحها لكم، بحيث اللي هي لو قابلت حد بسهل عليه لو هي مقابلاك اول مرة. لكن لو انت فني شغال في الموضوع ده على طول، الموضوع ان شاء الله كده هيبقى سهل بالنسبة لك. لكن انا بعمل للناس المبتدئين واللي عايز ياخد فكرة عن الموضوع بحاول اوضح له عشان ما يحتارش في حاجة. ببدأ افنش الحائط بتاعي واشيل الستيكر زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بيبدأ يظهر الحائط، وزي ما حضراتكم شايفين التقفيل مظبوط سواء فوق او في الجناب. وطبعا شكل التقفيل لما بيبقى القطعيات مظبوطة بيبقى شكله في منتهى الشياكة زي ما حضراتكم شايفين كده. انا فنشت الحائط. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، موضوع اللايك ده بيفرق معانا جدا في انتشار الفيديو. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس، احنا بننزل فيديوهات باستمرار. اشوف حضراتكم على خير، فيديو القادم ان شاء الله.